مرحبا، أنا ميسم أيوب، مدرسة الإنجيلية الوطنية بالنبطية. مشروعي هو website عن الجامعات الخاصة بلبنان. فكرة موجزة لحتى تخلي الطلاب المدارس يقدروا يشوفوا الجامعات دغري من خلال website واحد، ومن خلاله يقدروا هن يقرروا أي majors أو أي university حابين يشاركوا فيها. بتعطيهم فكرة عن كل شيء بقلب الجامعة، عن الأقساط، عن ال majors، عن كل فرع بحبوا يفوتوه. ولنسهل أكثر، إذا حدا قرر على جامعة معينة في direct links دغري بصير يتواصل مع الجامعة، بيكون قرر هو أي اختصاص بده، كل شيء بحب.